يا الله يا الله، ما تصوروش الفرحة اللي انا فيها. من بعد غياب نرجع الحفل ويكون بحال هكا كاع الناس وهذا الحب وهذا الدعم. فعلا معايا رضا الوالدين ومعايا جمهور كبير ومعنا الله سبحانه وتعالى. شكرا لكم على الحضور ديالكم بزاف بزاف بزاف، وان شاء الله انا متاكدة غادي نقضيو امسية سعيدة جدا جدا. كنبغي نشكر Event Prod و JY Prod، كنقول لهم شكرا لكم بزاف بزاف، بدر، رضا البرادي وغيتا شرات، كنشكركم بزاف. وكنبغي طبعا تصفيقات الفرقة.